يا جماعة الخير، ترى العرب جايين ينقتلون بأربيل. بهاللحظة كسروا الباصات كلها، الباصات كلها تكسرت. يا سيارة عربية يكسروها. بابا شوفوا شوفوا شوفوا، شوف شوف، هاي المجموعة السياح العرب، السياح العرب تدمروا هنا هسه بهاي اللحظة. هاي عود راس السنة اليوم والناس محتفلة. جايين يقتلون بس العرب. ماكو هسه بهاللحظة، ماكو لا أمن ولا هاي، الأمور مسربتة. لزموا سيارة، لزموا سيارة. اي لزموها لزموها، شوفوا شوفوا شوفوا، كسروا الستاركس خطية. اويل يا الله، يكسروا الستاركس، كسروها كسروها. شوفوا شوفوا ايش يسوون بالعرب، شوفوا. شوفوا ايش يسوون بالعرب بأربيل بهاللحظة. كسروه كسروه. انشروا الفيديو ناس، انشروه، العرب تدمروا. لزموه ابو التريلا، ابو التريلا لزموه. اويلي يا الله، كسروا السيارة اللخ. اويلي يا الله، السيارات كسروها. قتلوا الولد بالسكين يا الله، الولد انقتل بالسكين. هاي على مود شنو؟ قتلوا الولد الخاطر محمد. يا الهي الولد مات، ربي سترك، مات الولد. مات الولد. هذا مات الولد يا الله. لك وين الامن؟ خلي تشوف الحكومة.